واش مباراة التعليم تكون في شهر 9 ولا تأجل بسبب الإحصاء، ولا تكون كما كانت في السنوات السابقة في شهر 12 ولا في الأواخر ديال شهر 11؟ هادو مجموعة الأسئلة اللي طرحوا ليا في الآونة الأخيرة، ومشيت كنبحث باش نجيب لكم المعلومات الصحيحة وتهناو من داك الهضرة اللي كتروج ومن الإشاعات. Alors باش تعرفوا انه في السنوات السابقة كانت مباراة ديال التعليم كتكون في شهر 12 ولا في الاخر ديال شهر 11. هادو هما فوقاش كانت مباراة ديال التعليم كانت كتكون، ولكن حتى اذا رجعنا السنة الماضية كانت في شهر 12. شنو هاد العام تغير وشنو واقع حتى انه هادي دار في شهر 9 ولا ما هاديش دار؟ العام اللي فات كانت ايضا كتروج الهضرة بانه مباراة التعليم غتكون في شهر 9 ولا في شهر 10، لكن ما كانتش ودات في الوقيته ديالها اللي كانت فيها بالضبط، هي شهر 12 كما دازو في السنوات الماضية. هاد العام هذا شنو مغير على هاد العام والعام اللي فات؟ هادشي كامل اللي غادي تعرفوه معنا في هاد la vidéo اللي غنديرو دابا. هاد العام هذا كاينه الهضرة بزاف، ولكن ما كاينه حتى شي وثيقة كتقول بان مباراة التعليم تكون في شهر 9. ولكن انه اللي رايج دابا هو انه مجموعة ديال الناس كيقولوا بانها تكون في شهر 9، ومجموعة اخرى كتقول بانه تكون في شهر 12. ولكن شنو كاين بالضبط؟ اللي كاين بالضبط هو انه هاد العام تقدر تكون، حيتاش كاينه غير هضره. لذلك شنو خصكم ديروا نتوما؟ خاصكم توجدوا بحال تكون في الاواخر ديال شهر 9. كانت هي هذيك، ما كانتش هانتوما déjà préparé تو، تبقاو غاديين بشوية بشويه. اما باش يجي شي واحد يقول لكم انها راه كاينه في شهر 12 ولا كاينه في شهر 9 ولا تاجل بسبب الاحصاء، هاد الهضرة ما كايناش، يعني ما كاينه حتى شي هضره، انه ما كيخرجش حتى شي بلاغ. البلاغ اللي كيخرج هو نهار كيقول لك في ال site كيتلاح ال lien باش تسجل، هذاك هو البلاغ. اما باش يجي شي واحد يقول لك في شهر 9 ولا 10 ولا 11 ولا 12، راه ما كاينش شي حاجة كتدل انه 100% كاينه في شهر 9 ولا 100% كاينه في شهر 10 ولا 100% كاينه في شهر 11 ولا 12. يعني هادو غير شي ناس كيجيبوا هاد الاخبار، من كيجيبوهم الله اعلم، ولكن هادشي اللي كتروج انه مباراة التعليم تكون في شهر 9. العام اللي فات كما قلت لكم كانت الهضرة انها تكون في شهر 9، ولكن ما كانتش. Alors النصيحة اللي نعطيكم كمقبلين على اجتياز مباراة التعليم في جميع التخصصات انكم تبداو توجدوا من هاد الوقيته هادي، و الا كانت في شهر 9 راكم واجدين، ما كانش في شهر 9 تكونوا déjà وجدتو وصافي، على ما يخرج concours وتبداو انكم تبداو تراجعوا. لذلك كان نقول لكم حظ موفق، ولا كانت عندكم شي اسئلة قولوها ليا، راني كنجاوب كلشي. وبالنسبة للمباراة ديال التعليم تخصص التربية البدنيه، راه هاد القناة فيها formation gratuite على مباراة التعليم تخصص التربية البدنية والرياضيه، و déjà دايرين groupe واتساب اللي كنناقشوا فيه وكنشوف المتطلبات ديالكم فين عندكم مشكل في هاد المباراة وفي هاد التخصص بالضبط. وايضا كاين اللي بغى يتواصل معايا، كاين في ال description انستغرام، وكاين aussi فيسبوك الا بغيت تواصل معايا تماك، وكاين lien ديال المجموعة ديالنا ديال الواتساب تخصص التربية البدنية والرياضيه. Alors نقول لكم حظ موفق، نتلاقاو في فيديو جاي.